أهلا وسهلا بيكم. اليود المشع علاج آمن وفعال بقاله أكتر من 80 سنة، وساعد ملايين المرضى حوالين العالم. في الفيديو ده هنشرح مع بعض فايدته ومخاطره، وإزاي تتبع التعليمات عشان تحافظ على صحتك وصحة أهلك. أشكال اليود المشع. اليود المشع بيجي في شكلين رئيسيين: كبسولة صغيرة الأكثر شيوعاً زي كبسولة الفيتامينات، بتتبلع مع شوية مية، سهلة وما فيهاش طعم أو ريحة، أو شكل سائل أقل شيوعاً، سائل شفاف بيتشرب مع المية، له طعم معدني، علشان كده الكبسولة غالباً هي الأفضل، لكن الطعم بيروح بسرعة لو شربت مية بعده. الاتنين ليهم نفس الفعالية، بيوصلوا للغدة الدرقية أو بقايا الخلايا بعد العملية ويدمروها بأمان. فوائد اليود المشع: بيعالج زيادة نشاط الغدة الدرقية بشكل دايم في معظم الحالات. بيدمر بقايا خلايا الغدة بعد جراحة سرطان الغدة الدرقية ويقلل فرصة عودة المرض. علاج موجه للغدة الدرقية بيترك معظم أعضاء الجسم دون تأثر. عادة يتم العلاج كحالة خارجية تغادر المستشفى في نفس اليوم. الأعراض الجانبية: على المدى القريب ممكن تحس بجفاف في الفم، طعم غريب زي المعدني، شوية غثيان بسيط، انتفاخ بسيط في الغدد اللي تحت الفك، أو إحساس بإرهاق. على المدى البعيد نادر جدا يحصل جفاف دائم في الفم أو تغير ثابت في الطعم. مع الجرعات العالية قوي في احتمال ضعيف جدا لظهور سرطانات تانية، وده نادر جدا. ليه في احتياطات؟ بعد ما بناخد جرعة اليود المشع معظمها بيروح للغدة الدرقية لو لسه موجودة، أو لأي خلايا درقية باقية بعد العملية علشان يشتغل عليها. لكن في نسبة صغيرة من الجرعة بتخرج من الجسم في اللعاب، البول، العرق، وأحيانا مع الدموع أو البراز. الجزء الصغير ده ممكن يسيب أثر إشعاعي لو حصل احتكاك مباشر ولساعات طويلة. علشان كده مهم ناخد شوية احتياطات بسيطة والفترة محدودة بعد الجرعة، الهدف منها حماية الأسرة والأطفال والحوامل واللي عايشين حوالينا. والمطمن إن اليود المشع بيقل بسرعة جدا، نص الكمية بيختفي طبيعي من الجسم كل 8 أيام، وبعد فترة الاحتياطات الجسم بيكون اتخلص من أغلب الجرعة وحياتك بترجع طبيعية 100%. بصوا يا جماعة، موضوع الاحتياطات بعد جرعة اليود المشع بيعتمد على حاجتين: أولاً الجرعة اللي أخدتها بالملي كوري، ثانياً طبيعة حياتك وشغلك. علشان كده خلينا نمشي خطوة خطوة. لو الويك أند عندك يومين، أحسن وقت تاخد فيه الجرعة هو قبل بدايته. كده يومين الأجازة يتحسبوا من فترة الاحتياطات وتقدر ترجع أسرع إلى عملك. الاحتياطات العامة تنطبق على أي جرعة. أول يوم ما تستعملش مواصلات عامة أو فنادق. الأفضل تسوق لوحدك، ولو مش ممكن اركب عربية واسعة فاضية زي ميكروباص، SUV أو بيجو 7 راكب. اقعد ورا خالص بعيد عن السواق وافتح الشبابيك شوية لو أمكن. حافظ على مسافة تباعد 2 متر من الآخرين. القرب السريع زي حضن، مساعدة، تسليم حاجة ممكن 5 مرات طول اليوم مع الجرعة الصغيرة، والمرة الواحدة لا تزيد على 3 دقايق، ومع الجرعة المتوسطة 3 مرات، ومع الجرعة الكبيرة 2 مرات فقط. اشرب كوباية مية كل ساعة وانت صاحي. ادخل الحمام أول ما تحتاج. الرجالة يقعدوا على التواليت لتقليل الرذاذ. امسح أي نقطة بول على قعدة التواليت واضغط السيفون 2 مرات. اغسل ايدك كويس بعد كل دخول حمام. خد دش يوميا أول 3 أيام، وغير هدومك الداخلية وبيجامتك يوميا واغسلهم لوحدهم بعد انتهاء فترة الاحتياطات. بعد مرور 24 ساعة ابدأ امضغ علكة أو خد حلويات حمضية 5 مرات في اليوم لمدة أسبوع، زي هالز ليمون بدون سكر. ده يقلل جفاف الفم ويحمي الغدد اللعابية. لتجنب الإمساك، كل ألياف زي خضار وفاكهة. اتحرك وامشي يوميا. لو حصل إمساك خد ميتاموزل أو اطلب من الدكتور ملين بسيط، وده لسرعة التخلص من اليود المشع من الجسم وتجنب الأعراض الجانبية. ما تشاركش أكواب أو معالق أو أطباق. ما تحضرش أكل لغيرك أول أيام. بعد اليوم الثالث ممكن ترجع تحضر أكل للبيت عادي في الجرعات الصغيرة. نام لوحدك. الأفضل غرفة منفصلة، لو مش متاح ممكن سريرين بينهم 2 متر على الأقل. مفيش أطفال أو حوامل في نفس الغرفة.
لا حضن أو بوس أو تقييم علاقة زوجية خلال فترة الاحتياطات. الجرعة الصغيرة من 6 ل 30 ملي كوري لعلاج زيادة نشاط الغدة الدرقية. استمر في التباعد مترين بعيد عن الأطفال والحوامل أسبوع. الشغل: لو مكتب واسع أو شغلك فردي ترجع بعد 3 أيام. لو شغل فيه تعامل مباشر مع الناس ترجع بعد 5 أيام. لو الشغل فيه تعامل مع أطفال أو حوامل، مدارس، حضانات، تمريض، لازم تكمل 14 يوم قبل الرجوع. المواصلات العامة مسموحة بعد اليوم الثالث. العلاقة الزوجية ممكن بعد أسبوع. النوم لوحدك أول 3 أيام كفاية، أما لو في أطفال أو حوامل فيكون بعد أسبوع. احتياطات النظافة من شطف السيفون مرتين وغسل اليدين جيداً وعدم مشاركة الأطباق أو الأدوات وعدم تحضير أكل للغير تستمر 3 أيام. الجرعة المتوسطة من 31 إلى 100 ملي كوري لعلاج سرطان الغدة الدرقية بجرعات متوسطة. نفس الاحتياطات العامة لكن المدة أطول. استمر في التباعد مترين بعيد عن الأطفال والحوامل أسبوعين. الشغل: لو مكتب واسع أو شغلك فردي ترجع بعد 5 أيام. لو شغلي فيه تعامل مباشر مع الناس ترجع بعد 5 أيام. لو شغلي مع أطفال أو حوامل، مدارس، حضانات، تمريض، لازم تكمل 14 يوم قبل الرجوع. المواصلات العامة مسموحة بعد أسبوع. العلاقة الزوجية تتأجل أسبوعين. النوم لوحدك أول أسبوع كامل، أما لو في أطفال أو حوامل فيكون بعد أسبوعين. ما تحضرش أكل لغيرك أول 5 أيام. احتياطات النظافة من شطف السيفون مرتين، غسل اليدين جيداً، عدم مشاركة الأطباق أو الأدوات، عدم تحضير أكل للغير تستمر 5 أيام. الجرعة الكبيرة أكبر من 100 ملي كوري لعلاج سرطان الغدة الدرقية بجرعات عالية. نفس الاحتياطات العامة لكن بشكل مشدد. استمر في التباعد مترين بعيد عن الأطفال والحوامل 3 أسابيع. النوم لوحدك 3 أسابيع. العلاقة الزوجية ممنوعة 3 أسابيع. شغل مكتبي مش قبل أسبوعين. شغل مع أطفال أو حوامل ابتعد أسبوعين. المواصلات العامة ممنوعة أول أسبوعين. ما تحضرش أكل لغيرك أول أسبوع كامل. احتياطات النظافة من شطف السيفون مرتين، غسل اليدين جيداً، عدم مشاركة الأطباق أو الأدوات، عدم تحضير أكل للغير تستمر أسبوع. السفر بالطيران والمطارات. يفضل تأجيل السفر بالطيران لحد ما فترة الاحتياطات تخلص. مهم تعرف إن أجهزة التفتيش في المطار Radiation Detectors ممكن تكشف وجود إشعاع بسيط في جسمك بعد الجرعة، خصوصاً لو كانت جرعة علاجية كبيرة. علشان كده خد معاك شهادة أو ورقة من الدكتور بتوضح إنك واخد علاج باليود المشع. التعامل في البيت: خلي القرب الجسدي قصير جدا. قلل من الحضن والتلامس الطويل. ما تشاركش أدوات شخصية زي فرشة الأسنان أو ماكينة الحلاقة. ما تشاركش الموبايل أو الريموت من غير ما تمسحهم بعد الاستعمال. حافظ على تهوية البيت بفتح الشبابيك. ما تخليش الأطفال يقعدوا في أوضتك فترات طويلة. تجنب تقبيل الأطفال أو الأحفاد لحد ما فترة الاحتياطات تخلص. تحضير الأكل للآخرين. ما تحضرش أكل لغيرك طول فترة الاحتياطات، خصوصاً للأطفال والحوامل. ما تحضر لهمش أكل خالص. لو مضطر اغسل إيدك كويس جداً. يفضل تلبس جوانتي وما تدقش الأكل بنفس المعلقة وترجعها تاني. بعد انتهاء الفترة تقدر تحضر أكل عادي وآمن. الأكل في البيت: حضر أكلك بنفسك لو تقدر. استخدم أطباقك وكوباياتك ومعلقك القابلة للغسيل لوحدك. ما تشاركش الأكل أو الكوباية مع أي حد. اغسل أدواتك لوحدك كويس. الأكل نفسه آمن، المشكلة من اللعاب. ما تستخدمش أدوات بتترمي disposable علشان ما تزودش نفايات مشعة. الغسيل والتنظيف: اغسل هدومك، الفوط والملايات لوحدها. ما تشاركش الفوط أو الملايات مع أي حد. امسح يومياً الحاجات اللي بتستعملها كتير زي الموبايل، الريموت والمفاتيح.
ما تستخدمش فوط أو مناديل بتترمي لتقليل النفايات المشعة. يفضل تخزن الهدوم والفوط والملايات اللي استعملتها في كيس أو سلة لوحدهم، ممكن تغسلهم كل أسبوع لو محتاج، أو تسيبهم متخزنين لحد ما فترة الاحتياطات تخلص وتغسلهم مرة واحدة. الغسيل العادي بالصابون والمية كافي جدا. الغسالة المنزلية آمنة ومش هتنقل إشعاعات لباقي الغسيل. كمان لازم تعرف إن اليود المشع بيختفي تدريجياً من الهدوم والفوط مع الوقت، فبعد انتهاء فترة الاحتياطات بيكون فعلياً مفيش أي إشعاع باقي. الحيوانات الأليفة. ممنوع تخلي الحيوانات الأليفة تنام في سريرك أو أوضتك طول فترة الاحتياطات. قلل التلامس المباشر الطويل معاهم زي الحضن أو اللعب القريب جدا. ممكن تلمسهم أو تطعمهم بسرعة، لكن اغسل إيدك كويس قبل وبعد. الأفضل تخلي حد تاني في البيت مسؤول عن تنظيف الرمل للقطط أو إخراج الكلاب للحمام. بعد انتهاء فترة الاحتياطات، التعامل مع الحيوانات الأليفة بيرجع طبيعي وآمن 100%. الحمل والخصوبة. السيدات جرعة صغيرة الحمل يتأجل 6 شهور، جرعة عالية ومتوسطة الحمل يتأجل 12 شهر. لازم توقف الرضاعة الطبيعية قبل الجرعة، وما ينفعش ترجع للرضاعة تاني مع أي جرعة حتى ولو تشخيصية. الرجالة جرعة صغيرة أو متوسطة الإنجاب يتأجل 3 شهور، جرعة عالية الإنجاب يتأجل 6 شهور. بعد المدة دي الحمل والإنجاب بيكونوا آمنين 100% ومفيش أي تأثير دائم على الخصوبة. المخلفات اللي بتستعملها ممكن يكون فيها أثر بسيط لليود المشع لفترة قصيرة. تعالوا نشوف إزاي نتعامل معاها بأمان. قلل المخلفات. استعمل كوبايات وأطباق وفوط قبل للغسيل بدل الأدوات اللي بتترمي. لو استعملت مناديل أو أدوات بتترمي، حطها في كيس بلاستيك متين لوحدها وخليه بعيد عن الأطفال والحيوانات الأليفة. استنى شوية. بعد حوالي 3 أسابيع النشاط الإشعاعي بيكون اختفى طبيعي. ساعتها تقدر ترمي الكيس في الزبالة العادية. خلي بالك، ما تحرقش المخلفات وما ترميهاش في الزبالة العامة إلا بعد حوالي 3 أسابيع. خبر سار: ملايين المرضى اتعالجوا باليود المشع بأمان على مدار أكتر من 80 سنة من غير أي ضرر على أسرهم. اليود المشع بيخرج بسرعة من الجسم، ومع شوية احتياطات بسيطة الكمية اللي ممكن توصل للأسرة بتكون قليلة جدا. احتمال السرطان لغير المريض مجرد احتمال نظري إلى الآن، ومفيش أي حالة اتسجلت في العالم لحد دلوقتي. مفيش قصور غدة ممكن يحصل لغير المريض، التأثير بيكون على الغدة الدرقية للمريض نفسه فقط. الاحتياطات مؤقتة، وبعد ما تخلص الفترة المحددة مفيش أي خطورة نهائيا على الأسرة أو الأطفال أو الحوامل. بالالتزام بالاحتياطات تقدر تحافظ على أسرتك واللي حواليك من أي خطر محتمل وتطمن إنهم في أمان كامل.